هجروا هي القرية بالكامل. عاصفة رملية يعني؟ هيك بيقولوا. وليش عرفاني والله العظيم. وقف وجعني راسي، وقف وشعرك. امتى؟ الإمارات بلد الأبراج والتطور العمراني، وصاحبة أطول برج وأفخم فندق وأجمل بناء على وجه الأرض. الكل بيعرفها، بس على الجانب الثاني من هي المعالم في عدة مناطق غريبة هجروها أهلها لأسباب مجهولة. سمعنا عنها وزرنا بعضها، مثل الجزيرة الحمراء أو الجزيرة المسكونة براس الخيمة. عملنا فيديو كامل عنها، فيكن تشوفوه بعد ما تخلصوا هذا الفيديو. اليوم رايحين على قرية مو عادية أبداً، قرية المدام أو القرية المدفونة بإمارة الشارقة. المميز بهي القرية إنه في عليها كتير قصص وأساطير تخوف، مرعبة يعني. وهي طبعاً هي القرية موجودة بقلب الصحراء، مدفونة حرفياً، يعني تحت الرمل. بيت مدفون تقريباً كله، في بيوت فيها دفنت كلها من الرمل. القرية هون في عليها كتير حكايات وكتير قصص، جايين نستكشف ونشوف يا ترى هي القصص اللي منحكي عن هي القرية حقيقية ولا لا. قرية الغرفة أو القرية المسكونة بتبعد عن دبي تقريبا 60 كيلومتر، وبتبعد عن مدينة الشارقة تقريبا نفس المسافة أو أقل بشوي. مثل ما شايفين نحن هلا تقريبا بلشنا نوصل لأول القرية. نحن صفينا السيارة هنيك مثل ما شفتوا، نكمل مشي لأنه صعب السيارات المو فور ويل تفوت لهون. أنا حالياً بس بدي ورجيكم البيت اللي قدامي. نحن فعلياً واقفين على الأسطوح تقريباً تبعه، تحت الرمل كله. يعني أنا حرفيا فيني أطلع على السطح من هون. كتير كمان بيوت اندفنت بالكامل مثل هذا البيت اللي هون. خليني أقرب شوفه. يعني مثل ما شايفين هون تقريبا في بيوت بالكامل اندفنت مثل ما شايفين. نحن هلا واقفين أعلى من أسطوح بيت. هي القرية سبق وحكيت لكم إنه في عليها كتير أساطير وقصص. واحدة من هالقصص إنه هي القرية كانوا ساكنين قبيلة اسمهم قبيلة الكتبي بين حوالي العام 1980 للعام 1900 تقريبا و94 تقريبا. بس شو الغريب كان بالموضوع، فجأة هجروا هي القرية بالكامل، لدرجة انه هن تركوا بيوتهم مفتوحة، املاكهم، اغراضهم، وتركوا هي القرية فجأة. وبعدين ما عاد حدا عرف شو صار بهي القرية. فطلع عليها كتير اقاويل وكتير اساطير، منها انه كان في مخلوق ساكنها هون وهو كان بيقتل العالم بطريقة وحشية، منها انه هي مسكونة بالجن، ومنها انه هي مسكونة كانت بجنية حسناء كانت تقتل الرجال، وقصص كتير غريبة وعجيبة. جايين نحن هون لحتى نشوف يا ترى شو الشيء المميز فيها. طبعا كمان واحدة من القصص اللي بتميز هذا المكان انه البيوت كلها اندفنت تحت التراب، الا المسجد اللي شايفينه بالعمق جوا، هداك اللي هلا رايحين لعنده ما اندفن. أما آخر قصة سمعتها عن هي القرية هي قصة بالنسبة إلي لقيتها أكتر شيء منطقي، إنه فجأة بهي القرية اشتدت عاصفة رملية قوية بشكل خطير، العالم تركت بيوتها وهاجرت هي القرية. بالنسبة إلي لقيت هذا أكتر سبب منطقي. وأنتم كمان خبرونا بالكومنتات إذا سمعانين شيء عن هي القرية أو إذا بتعرفوا أي قصة عن هي القرية. طبعا نحن ما اجينا على هي القرية لحالنا، اجينا معنا صديقي باسل، كمان معنا ديالا وارف. ديالا وارف يوتيوبرز مشاهير بسوريا، هن بزيارة حاليا للإمارات، فقررنا نطلع معهم بهي الرحلة. شو يا وارف؟ بلشت تلهت من هلا. كيف الجو؟ والله مرعب. هن كذا بيوت كلها هون تعرضت عاصفة رملية يعني؟ هيك بيقولوا. وسموها مدينة الأشباح، أو شو اسم الثاني؟ مدينة الجن، المدينة المدفونة. القرية المدفونة. أو كأنه سمعت مدام شغلة. قرية المدام. هي اسمها قرية ليش المدام. اسمها قرية المدام؟ هي اسمها قرية المدام، بعدين لما اندفنت بالرمل سموها القرية المدفونة. حلو. هاي لاريسا، كيفك؟ شو؟ مبسوطة؟ هاي لاريسا بنتهم لوارف وديالا، الله يخلي لهم اياها. مبسوطة بالرمل؟ حلو الرمل؟ هاي ديالا عم تتسلق الكثبان الرملية. لا تخافي، ما حاتركك. تعي تعي لعندي، تعي. هاتي ايدك. بدي يصور مين اول؟ اول شيء انا. هاي هاي كيفكم؟ هاي كيفكم؟ صورها وهي عم تمدحنا. كثير بجوع.
فمشان هيك انا شكرا على المديح. الله يخليك. اما هلا مثل ما قلت لكم معنا ديالا حدا عن جد بجنن. انا مو جاي عم بعمل معها بيت فستق، بس قناتكم بتجنن. انتم عالم كثير مهضومين يا عمري. نحن كثير انبسطنا فيكم انه انتم اجيتوا لهون على الامارات، وهلا نحن عم نعمل سوا محتوى مشترك، فكتير الفكره حلوه. واللي باسطنا اكثر قديش انتم حدا مهضوم بالواقع كمان. قصدي انا حب وغرام وهيك. فانا كمان بدي كل متابعينا يروحوا على القناه لعندهم ويدعمون ويقولوا له دعم من قناه يلا مشوار لقناه ديالا وارف. يا اهلا وسهلا بكم يا جماعه. والله ليكو انا كثير مبسوطه انه نحن المحتوى اللي عم نعمله هو محتوى كثير قراب من بعض، يعني حتى هن بيحبوا كثير الاكل ونحن بنحب الاكل، وكثير حلو الواحد انه يصور محتوى على اليوتيوب، انه بدل ما يقعد يعزل براده لا يعزل براده لا نطلع مثلا نورجي هيك العالم سياحه، نطلع نصير. طيب هلا بعد ما اجينا لهون شو حاسه، شو جاييكي احساس بهذا المكان؟ يا لطيف. اول شيء كثير مرعوبه، ثاني شيء الفكره انه هي كيف العالم حملوا حالهم وتركوا بيوتهم وقت اجت العاصفه وتركوا كل شيء فيها وحملوا حالهم مشوا. هي الفكره انه عن جد كثير بترعب. يعني انا عم حاول انه مو هلا انا واقفه هون مدري ليش رجعت كثير لورا وعم عيش انه شو كان عم بيصير معهم هون. انت عرفتي هذا الشعور؟ انت بتعرفي وانا قاعده عم بعمل ريسيرش عن هي القريه سمعت قصه انه كان عن جد هي هيك قريت عن النت انه كان في وحده جنيه حسناء كانت بتاخذ رجال بتستغلهم وبتقتلهم بطريقه كثير وحشيه. بس كيف كان شكلها؟ حسناء بتشل قال كثير حلوه ورجليها رجلين حمار. يا لطيف. وليش عم يرني والله العظيم. وقف وجعني راسي، وقفوا شعرك. شايفه فعلا طبيعه الرمل هون مختلفه غريبه. هلا كنت عم اقول لهم انه هون عن جد طبيعه الرمل كثير غريبه وكثير منظرها بيرعب وحنوع وحنوقع. هلا ليكي هون اذا نزلتي ضحكه عادي، يعني ما في شيء تخبطي فيه. تعي امورك سليمه. هلا بلشت شوي تعتم، فانا بالنسبه لي ما بخاف. ما بعرف الجماعه اللي معنا شو ترتيبهم، بتخافوا يا جماعه بالليل ولا؟ لا ابدا بالمره واضح. حنحاول نضل تعتم لنشوف كيف الجو. الطبيعه شوي صعبه هون، المشي على الرمل متعب. طبعا المنطقه هون صارت نوعا ما منطقه جذب سياحي من كتر القصص اللي انحكت عنها. انا بلشت الهت، توقعت تكون مهجوره انه ما في حدا. نحن الفيديو الماضي اللي عملناه بالقريه المهجوره براس الخيمه حرفيا كنا لحالنا ما في حدا. اما هون لا، يعني في ألف شوي لانه في سياح عم يجوا على هي المدينه، فما في هذا الجو الموحش. فوت على البيت او ما بعرف اذا هذا بيت، ليش حاسه شكله مدرسه قديمه. ما فيني فوت طبيعي لانه المكان واطي شوي، فبدي اضطر طخي راسي. اوكي يا جماعة نحن حاليا حنوصل على سقف الصالون. غريب فعلا، غريب كيف المدفونة هيك كلها بالرمل ونحن بالصالون. بس ليك شو في هيك، شو الرموز اللي محطوطة هون بالأحمر؟ ايوه شكله في كنز. مرحبا. ليه حالي هذا الضوء اجت الشرطه. اجت الشرطة. مثلا شايفين هذا البيت عن جد انه غريب. البيت جوا كله مدفون. يا الهي يعني كثير هذا قولي ليش طفيت طفى الفلاش. طبعا المكان كل ما له عم بيصير موحش وموحش اكثر كل ما عم بتعتم. فانا رايحه عند الجماعه ما ضل لحالي، خفت. هلا نحن رايحين باتجاه المسجد، بعيد عنا تقريبا شي 100 متر، ما بعرف اذا مبين هون. اهلين علوش، قربنا نوصل على الجامع. هيك صرنا قدام الجامع اللي ما اندفن وما قرب عليه الرمل. انا بحس الموضوع اخذ منحى تاني غير الحقيقة. يعني واضح انه في حدا مهتم بهذا المكان، بدليل انه في معدات، في مولدة كهربائية. حفوت انا على الجامع لانه علم وحاطة حجاب، نفوت بس نستكشف شو في جواته. طبعا هلا فيه شوية تراب، يعني مو منظف كليا. حتى هون كاتبين مسجد القرية المدفونة. بشكل عام أي مكان نحن منروح له من هذا النوع دائما في إله رهبة، حتى لو هي القصص ما لها واقعية وحقيقية، بس كله بيعطيك رهبة وشعور بالخوف، بالذات بس تعتم الدنيا. بس الحمد لله يعني لهلا نحن ما صار شيء معنا أي شيء خارج عن المألوف. يعني الموضوع طبيعي، قرية مدفونة بالرمل، هي شغلة كانت جديدة إنه نشوفها ونستكشفها. ما شفنا أي شيء خارج عن المألوف. وهلا بلشت أنا آخذ على المكان. بتعرفي أنت بتشوفي شيء خارج عن المألوف؟ إمتى؟ هلا المجي أنا ما ارتعبت منك على فكرة.
لا بس لانه الرمل بيلبك مو اكثر. يا جماعه طبعا هلا عتمت كثير وصار كثير هوا وصار لازم نختم هذا الفيديو، فمثل ما عودناكم اذا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات لا تنسوا تعملونا لايك، يلي مو عامل سبسكرايب يروح يشترك بالقناه، وتتابعونا على السوشيال ميديا على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى سناب شات. بنشوفكم الحلقات الجايه.